مرحبا وكيف الحال؟ هل ينجح العرب في الكيتو؟ سؤال سألتكم إياه والجواب كان بكل كرم لا. 21% من الناس اللي عبوا الاستبيان هدول ما بيحتاجوا يعملوا كيتو، وزنهم مثالي من قديم الزمان. بينما كل من تبقى اللي هم 80% من عبوا الاستبيان عملوا الكيتو. بحب احكي لكم انه نصهم نزلوا بالوزن، لكن هدول النص زادوا الوزن من تاني وتبرعوا بكل الملابس الصغيرة والمقاسات المثالية اللي ما قدروا يثبتوا عليها. تقريبا 30% من الناس اللي عملوا الكيتو يا انه ما زاد وزنه، ما نزل وزنه، او انه زاد وزنه اثناء الالتزام الخاطئ برخصة. الشغله الثانيه انه فقط 20% من كل اللي عبوا الاستبيان، او بالاحرى من كل اللي التزموا بالكيتو، هم الناس اللي نجحوا. بتعرف ليش هدول نجحوا؟ لانهم ما ارتكبوا الاخطاء اللي انت عمالك بترتكبها. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق في الاخطاء الشائعه واللي هم 14، وان شاء الله تسعفني الحلقه حتى احكي لكم اياهم بالتفصيل ونشرح ليش انت بتكون حريص انك تبتعد عن النجاح في الكيتو. في بدايه حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات ايش من هذه ال 14 خطأ شائع انت عمالك بتسوي، وهل انت فعلا عرفت ليش انت عماله بيزيد وزنك رغم انك كيتو، او بالاحرى ليش ما قدرت تثبت الكيلو الاخير اللي خسرته. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بهذه الاخطاء. وفي البدايه جيب فنجان قهوه ورقه وقلم، لانه هذه الحلقه تحتاج تسجيل. للاسف جزء كبير من الناس اللي بيلتزموا بالحميات الكيتونيه بيعجزوا انهم يحققوا الاهداف من التزامهم بالحميه الكيتونيه بنجاح. اكيد بكل بساطه من الاخطاء اللي بيرتكبوها باستمرار واللي بتخلي النجاح عنهم بعيد. وهي دائما بلاحظها بالاشخاص اللي بيجوا بيكونوا معي 1 to 1 في الاسراف الشخصي بشكل عام. يعني منها عدم الانتظام بالنوم، سوء في اختيار الاوقات، وانواع الاكل واللي اليوم حنحكي عنه بالتفصيل. هل هذا بسبب نقص في التعليم؟ لا، لانه حسب الدراسه اللي عملناها على 1300 شخص كانت وبينت انه معظم اللي بيلتزموا بالحميات الكيتونيه على درجه عاليه من التعليم. الأعمار مختلفة من الشباب وحتى الكبار في العمر. هل ما في حاجة إنهم يلتزموا بالحمية؟ لا، في حاجة، لأنه 79% منهم عندهم مقاومة أنسولين، يعني لازم يعمل الحمية. الشغلة الثانية، هل ما عندهم زيادة وزن؟ لا، 40% منهم عندهم زيادة في الوزن، و30% منهم عندهم سمنة مفرطة كمان. يعني لازم يعمل الحمية ولازم يعملها صح، وما لازم يضيع فرصته للنجاة والشفاء والتخلص من الوزن. اما اذا بنحكي عن الاخطاء اللي لازم تتجاوزها حتى تقدر انت تلتزم بطريقه صحيحه بالكيتو، فاول هذه الاخطاء لازم انك تحسب كميات النشويات بدقه، وما تستهتر في انك لازم فعلا تكون مقلل النشويات. للاشخاص اللي بيقول انا بدي انزل بالوزن بحميه اللو كارب ومفكر انه ياخذ شويه شوفان او شويه خبز ورز وعلى شويه حلا يعتبر حاله لو كارب، فبحب ابشرك انه اللو كارب حسب التوصيات لازم تكون من 130 ل 150 جرام كارب. يعني شخص عم بيعمل كيتو بياخذ 3 أو 4 تمرات بوصل اللو كارب فقط بدون ما يدخل كميات كبيره من الفواكه. حتى لما انت بتلتزم بالكيتو عمالك بتحسب النشويات لازم تكون ضامن انك بتكون اقل من 50 جرام من النشويات يوميا. ولما بحكي 50 جرام هي توتال نشويات، يعني لازم يكون تقريبا النت كارب بحدود ال 35. لكن هذا مش قاعده، لانه كل شخص بيختلف عن الثاني، واذا عندك مقاومه انسولين بجوز ضروري تنزل ل 25 جرام يوميا تحت ال 25. هدول الاشخاص اللي عندهم كبد دهني ومقاومه انسولين، اذا انت ما قدرت تدخل بالحاله الكيتونيه من خلال تقليل النشويات دون ال 50، فانت لا فيك ولا في حميتك، لانه اذا هذا الكبد ما قدر يحرق الدهون اللي داخله ويحولها لاجسام كيتونيه ما راح تقل مقاومه الانسولين اللي مانع نزول وزنك اساسا. اما الخطا الثاني فهو التقليل الحاد للنشويات، خصوصا بعد ما انت توصل وتحقق الاهداف المرجوه، يعني تكون عالجت مقاومه الانسولين وتخلصت منها وتكون وصلت للوزن المثالي. من طبيعة الأمور أنك تبلش بالتزام حقيقي وصارم في الحمية الكيتونية حتى تحفز جسمك يصنع هاي الأجسام الثمينة اللي بتعطي الطاقة لكل جسمك وبتأثر حتى على البريسكريبشن داخل جيناتك. لكن بمجرد أنك تدخل في الحالة الكيتونية وتصير صار لك أسابيع متعددة وصار عندك التكيف الكيتوني، من المفيد أنك ترفع نشوياتك حتى تصير التزامك بالحمية أكثر سهولة. معناته حتقدر تستمر فيه في أطول فترة زمنية من حياتك بدون ما يأثر سلبا على قدرتك الطبيعية باستهلاك النشويات. في ناس كثير بيجونا اوريدي فقدوا قدرتهم على التعامل مع السكريات، وصار عنده مجرد استهلاكه لكمية بسيطة من السكر ما كانت تأذيه زمان ترفع السكر عنده لحدود السحاب. يعني بالعربي
فقد المرونة الأيضية، يعني بكل بساطة فقد قدرته على الدخول والخروج الآمن من الكيتو حسب الوجبات اللي بياخدها باليوم. إذا بنضرب أمثلة على الناس اللي عندهم مرونة أيضية، بكفي تطلع على أطفالك الابتدائية وأصغر منه، بكفيك تعرف إنه طفلك اللي أنت بالابتدائي وبتنيمه الساعة 8 مساء وبصحى الساعة 6 الصبح، بعد 7 ساعات من النوم بدخل بالكيتو. وهذا اللي ببرر إنه الأطفال اللي بيسهروا وأهاليهم بيسمحوا لهم بالسهر مناعتهم ضعيفة، لأنهم هدول الأطفال ما بدخلوا بالحمية الكيتونية. بهمك تعرف إنه ابنك الرضيع عند الولادة بكون هو في الحالة الكيتونية وبتكون أجسام الكيتونية 0.5. أما الخطأ الثالث هو الخطأ في حساب وتقدير كميات البروتين واللحوم اللي لازم تستهلكها. بكل بساطة إذا بنحكي عن السيدات فالخطأ بيكون عادة بالتقليل. عدم أكلك للبروتين اللازم لكفاية حاجتك الأساسية، ومعظم السيدات ما بياخدوا حاجتهم من البروتين، هو السبب إنه أكثر سؤال منتشر على كل وسائل التواصل الاجتماعي في جروباتنا: ليش شعري بتساقط وأنا عم بصلع؟ بكل بساطة لأنك ما بتاكلي حاجتك الأساسية من البروتين اللي بتتناسب مع وزنك الحالي أثناء نزول الوزن، فبتصيري وانت عمالك بتنزل بالوزن عمالك بتتبولي عضلاتك بكل بساطة. أما الرجال بيغلطوا بطريقة تانية، بيبالغوا باستهلاك كميات البروتين، وبالتالي جزء كبير من هذا البروتين برضو انت عمالك بتتبوله. بكل بساطة بتحول هذا البروتين لسكر، واثناء عملية التحويل لسكر النيتروجين اللي في البروتين والمميز له بيطلع في البول، وبعادة بالمعية بصير في ارتفاع في اليوريك أسيد، وارتفاع اليوريك أسيد وإنتاج السكر في الدم بثبت وزنك. أما النقطة الرابعة في اليوم فهي إساءة تقدير وحساب كميات الدهون اللي بتستهلكها في اليوم. يعني حمية الكيتو هي مش حمية عالية في الدهون، هي حمية معتدلة في البروتين، معتدلة في الدهون، قليلة بالنشويات. يعني لو شفنا وسألنا محسن قديش تستهلك سعرات، بقول لك أنا ثابت وزني وبستهلك 2000. هذا الشخص لمجرد انك تقلل نشوياته وياخذ نفس كمية الدهون والبروتين اللي بياخذها حاليا، هذا الشخص نفسه بصير يستهلك 60% من سعراته دهون. 3 معالق طعام من زيت الزيتون كفيلة ترفع هدول الزيت اللي بياخده ل 70 و 75% من الدهون الصافية، فما تبالغوا بالدهون. أما الخطأ الخامس فهي إساءة استخدام نوعيات الزيوت والدهون. للأسف 65% من اللي دخلوا بالدراسة بيّنت إنهم ما بيعنوا اهتمام لنوعية الزيوت والدهون اللي بيستهلكوها. يعني المهم زيت، هو زيت كونولا، زيت دوار شمس، زيت صويا، المهم إشي بنقلي فيه والسلام. على فكرة زيادة الالتهابات اللي بتصير من الزيوت القمامة اللي بنستهلكها، عملية القلي اللي بتصير عادة بترفع الالتهابات عندك في الجسم وبتثبت الوزن. ومش بس هيك، بتصير عندك آلام في المفاصل، وإذا ارتفع اليوريك أسيد أثناء نزولك بالوزن، آلام النقرس اللي صارت عندك الجاوت سببها بكل بساطة زيوتك اللي بتستهلكها. أما الخطأ السادس لليوم فهي إساءة التقدير والخروج الباكر من الكيتو. إذا أنت المفروض تخلص من 60 كيلو أو 30 كيلو أو 20 كيلو، وقبل ما توصل ب10 أو 15 أو حتى 20 كيلو قلت أنا باخذ استراحة من الكيتو، بطلع فترة بعدين برجع، فهي العنوان لإعادة كسب كل ما فقدته من وزن، ولن تصل في يوم من الأيام لوزنك المثالي. دير بالك إنه عملية دخولك في الكيتو أساساً، وخصوصاً إذا كان في أخطاء في التطبيق، حتقلل سرعة الحرق عندك. وإذا أنت وقفت الكيتو قبل أوانه حتفقد القدرة على الالتزام في حتى تثبيت الوزن، وبيزيد وزنك من تاني، وبتكون اللي كسبته انك انت قللت سرعة الحرق مع نفس الوزن. يعني التزامك بالكيتو للمرة الثانية بصير اكثر صعوبة واكثر عناء، واكيد اطول مدة. اما النقطة السابعة فهي الاشخاص اللي ما بيكون عندهم طاقة نهائيا في حمية الكيتو. بقول لك انا ما عندي طاقة، تعبان عشان هيك تركت. السبب الأساسي لعدم وجود الطاقة عندك هو فقدان الاتزان في الأملاح عندك. حتى الواحد يكون طاقته فوق على العال ونبضه مستقر، لازم يكون عندك الصوديوم مرتفع، عندك المغنيسيوم والكالسيوم والبوتاسيوم ممتازين في الدم. للأسف الأشخاص اللي بيلتزموا بالحميات الكيتو بيسمعوا أخصائيين التغذية اللي بيقول لك اشرب 8 أكواب و9 أكواب و10 أكواب باليوم عشان تشبع. هدول الأشخاص بتبولوا أملاحهم وبيشربوا مي مقطرة بالنسبة للي بيخسروه، فبالتالي بتسارع عندهم عضلة القلب، بيفقدوا الطاقة والنشاط، بيثبت عندهم الوزن بسبب احتباس السوائل نتجه فقدان الأملاح. وما حيعالجك انك تاخذ ملح الهيمالايا، لانه ملح الهيمالايا كميات الفوائد اللي فيه لا تعادل الا صفر، لانه الكمية اللي بتستهلكها حتكون قليلة، وحتخسر اكيد اليود اللي موجود في الملح العادي. اما النقطة الثامنة هم هدول الاشخاص اللي بيقولوا لي ليش انا ما عمالي باكل زي الناس، يعني ليش غيري لما بياكل ما بنصح، انا باكل اقل منه وبنصح. بسبب حمياتك السيئة والخاطئة.
تقليل السعرات أقل من اللازم، يعني أقل من 1400 1500 سعرة، خصوصا للسيدات اللي بدهم يزيدوا من سرعة الحرق وبالكيتو بطلوا يجوعوا، فقالت لك أنا بختصر البروتين وبختصر زيت وبختصر كل شيء وبقلل سعراتي ل 800. بتعرفي إنه في البيجست لوزر اللي هو الرابح والخاسر الأكبر، هذا البرنامج الشهير، استطاعوا إنهم يفقدوا من سرعة الحرق 23% مع نهاية البرنامج. بالإضافة أنه بعد 5 سنين ما قدروا يرجعوا سرعة الحرق، بالعكس صار مقدار ما خسروه من سرعة الحرق 27%، يعني ثلث كمية الأكل اللي كانوا زمان يأكلوه بدون ما يزيدوا بالوزن صار حرام عليه، وصار لازم يقلل سعراته حتى يثبت وزنه. ومعظمهم 70% منهم زادوا الوزن من جديد بكل بساطة، لأنه تدمرت عندهم غدة درقية وكل الأنسجة العضلية اللي بتحرق الدهون. وقبل ما ننتقل بالحديث لأهم نقطة من هذه النصائح اللي هي في النقطة رقم 14، حننتقل للنقطة التاسعة اللي هي الأشخاص اللي ما بارسوا رياضة. ممارستك للرياضة بعد الأسبوع السادس أو السابع من التزامك بالحمية الكيتونية هو واجب، حتى أنت تساعد في رفع كتلتك العضلية وتساعد في إبطاء فقدانك في معدل حرق الدهون والطاقة عندك في الجسم. فإذا أنت من الناس اللي بدك تعمل الكيتو بكسل، يعني بس بدك تحرم حالك من بالذات السيدات بتقنوا فن الحرمان، هدول الأشخاص ما بيقدروا يوصلوا لآخر كيلو. عندما يوصل ضايل له 5 أو 6 كيلو بكون سرعة الحرق بطيئة بما يكفي إنه كل اللي بياكله ما بكفي يحرقه، يعني هو بياكل 1300 سعرة وجسمه بيحرق 1300 سعرة، يعني الوصول للهدف النهائي صار مستحيل لفقدانه كتلة عضلية كبيرة أثناء هذه الرحلة، بالإضافة لتدمير الغدة الدرقية. ضروري إنك تدخل الرياضة أثناء الحمية لضمان عدم ثبات الوزن ولضمان عدم عودة الوزن بعد ما توصل للوزن المثالي، لأنه بوجود رياضتك بتسمح لك تعمل تجاوزات وتنتقل من الكيتو لللو كارب بدون ما يزيد وزنك، وتصير حاسس إنه حياتك بعد الكيتو هي عبارة عن متعة بتزينها الصحة. أما النقطة العاشرة فهي للمتهورين اللي ببالغوا في الصيام وبسمعوا ببعض المقولات الغير مبنية على أي دليل علمي إنه هرمون النمو قادر على حماية عضلاتك مع فترات الصيام الطويل، وبصير بصوم 24 ساعة وهو معقول، بعدين بنتحول ل 36 ساعة 48 ساعة 72 ساعة أسبوع، وبفكر إنه عماله بيخسر دهون. وهرمون النمو هو الحامل الأمين لعضلاتك المهدورة في بولك أثناء عمليات الصيام. بناء على كل الدراسات وكل إجماع الأخصائيين والأطباء، عندك أثناء الصيام ال 48 ساعة رح تفقد عضلات، لكن بتسارع فقدانك للعضلات أثناء اليومين الثالث والرابع والخامس من الصيام. واستهلاكك للطاقة الحرارية وإن زاد في أول يومين بسبب التغير في الصيام الطويل، لكن حيتباطأ بتسارع رهيب بعد اليومين من الصيام. فضروري إنك تلتزم بإنك تاكل وجبتك أقل إشي وجبة واحدة في اليوم، وللسيدات لا تتجاوز ال 16 ل 18 ساعة من الصيام، حرام شعرك ينزل مع عضلاتك في الحمام. أما النقطة 11 فهي كثرة الدخول والخروج من الكيتو. هذه قصة مشتركين اللي أنا بس أشوفهم بعرف إنه هذا ما عمره رح يوصل لوزنه المثالي. شخص بكمل 5 أيام بكسر في السادس وحتى لو تزينه في اليوم السابع. شخص بصير يعد ساعات الصيام على إنها أطول من أشهر الالتزام. هدول الأشخاص بالتدريج بصير يدخل يوم ويطلع يوم، كل مرة بالأسبوع بصير مرة كل يومين مرة كل 3، ويا ريته إنه بيكون مبسوط، بيكون متضايق ومحبط من ثبات الميزان. بعد فترة بنسى إنه هو عماله بيخبص وبيفترض إنه نظام التخبيص هو الالتزام. بعدها بصير يتساءل ليش وزني ثابت وبالعكس عماله بيزيد وأنا ملتزم بالحمية لأساسها التخبيص، وبصير بالآخر بيأس وبقول لك أنا بدي أرجع آكل زي زمان. أكلك زي زمان هو تخبيص إضافي على التخبيص اللي أنت أساسا مش ملتزم فيه، فبصير يزيد وزنه بالكيلوات لأنه فقد وزنه فقد عضلاته أثناء محاولة وصوله لهدفه. أما النقطة قبل الأخيرة فهي التعود على الأكل من خارج المنزل واستبدال الضار ببديله. الأشخاص اللي بياكلوا كتير برا المنزل هدول بشكل عام غالبا صعب جدا يوصلوا وزنهم مثالي، لأنه غالبا أرخص زيت هو أفضل زيت يستخدم في المطاعم، وبالتالي الالتهابات عندك حتزيد، وارتفاع اليوريك أسيد مع آلام النقرس حتمنعك من الحركة، وبالسعرات الزيادة اللي رح تاكلها حتثبت وزنك. بالإضافة إنه السكر المخفي اللي أنت ما بتعرف فيه والنشا اللي يستخدم في كل الصوصات رح يكون كفيل إنه يطلعك من الكيتو وحتى من اللو كارب. وبالتالي ما تسأل صاحب المطعم ليش ثابت ميزانك، حيقول لك إنك بتاكل من عندي. الشغلة الثانية اللي بيستبدل البديل ببديله، فالبديل سعراته عالية أكثر من القيمة اللي أنت ممكن توفرها في اليوم. خلي البديل
لليوم اللي بتنبسط فيه على أساس إنك طالع من الكيتو، بس بتطلع بإشي ما يطلعك من الحالة الكيتونية. النقطة الأخيرة لليوم وهي أهم نقطة: اللي ما بينامش ما بينزلش. الشخص اللي بيلتزم بالسهر وبحب إنه يعانق السماء وهو بيشوف النجوم وبيسأل يا ربي ليش ما عم بنزل بالميزان، بكل بساطة لأنك ما بتنام. رب العباد لما خلق هذا الجسد، خلق هذا الجسد عشان ينام، وعشان تصحى الصبح تعمل وتكد وتنزل في الوزن أثناء النوم وتبني عضلاتك أثناء ارتفاع هرمون النمو اللي ما بصير إلا أعلى إشي أثناء نومك. فالأشخاص اللي بيسهروا بعد الساعة 12 بيرتفع عندهم الكورتيزون، والكورتيزول بيتحول بكل بساطة، بيحول البروتين لسكر وبيرفع الأنسولين وبالتالي بيطلعك من الحالة الكيتونية. فيا محلاك حارم حالك فيما لذ وطاب من خلق الرحمن، وتيجي بالليل بتضيع كل تعبك بأنك بتسهر بالليل بغض النظر عن السبب. وبنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات كم وحدة من هدول الأخطاء ال13 أنت بتعمل بشكل يومي، وكم صار لك ثابت وأنت مفكر حالك ملتزم وطلعت عن الالتزام بعيد. اكتب لي بالتعليقات كم من الوزن صرت خسرانه، وكم من الوزن رجعت بعد ما تركت الكيتو. خلينا كلنا ناخذ عظة من بعض ونستفيد، ترى تعليقك بفيد الكثير من اللي بيقرأوا التعليقات. وبكيف أنا على الناس اللي عمالهم بيجاوبوا على بعض وبيكسبوا حسنات بينهم بين بعض تحت فيديوهاتي. الله يعطينا الأجر جميعا. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفتوا المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، لأنه زكاة العلم نشره، ونشر المعلومة أكيد خير. وما تبخل علينا بأنك تعمل لايك لأنه بتشجيعك إحنا بنستمر. وما تبخل على نفسك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة أكيد مفيدة إلك. أكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في المقال المثبتة في التعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وأكيد طبعا تقدر تتابعني على الإنستغرام وتيك توك وتويتر، وأعتقد مكان تاني اللي هو سناب شات. وإذا بدك معلومات إضافية إيش بصير في صحتك وجسمك وكيف بتتحسن أحوالك لما توقف أسوأ وجبة على وجه الأرض، ألا وهي وجبة الإفطار اللي موجودة الحلقة هون. نشوفكم الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.